السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل بطانية بيبي أو مفرش سرير بطريقة جديدة باستخدام أكتر من غرزة، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بستخدم لون واحد بس لأساس الجزء اللي بشغله، يعني ممكن أعمل بنفس الطريقة دي كمان شال مستطيل أو كوفية، بتكون حلوة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. هنستخدم أكتر من غرزة، هستخدم غرزة العمود بلفة وغرزة السلسلة، وهستخدم كمان غرزة البابلز المتدلية. هنعملها بطريقة معينة هتكون شكلها حلو جدا وجميل، ويا رب تنول إعجابكم. هستخدم لون لقاعدة المفرش أو الشال، وهستخدم بقى اكتر من لون، يعني مش لون واحد، لا هستخدم اكتر من لون على مدى ارتفاعي في استخدام غرزة البابلز. يعني بستخدم السطر اللي فيه غرز البابلز، بتكون كل سطر بلون مختلف تدينا شكل حلو جدا وجميل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هبتدي اسس بقى ايه القاعدة للمفرش او للشال او للبطانية ايا كان اللي انت بتشغليه. نقدر نعمل منها ستارة هتكون في منتهى الجمال والروعة. بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بنبتدي نعمل عدد سلاسل البداية بتكون من مضاعفات رقم 6، يعني بفضل أضاعف 6 6 6 6، وفي النهاية خالص بزود 3 سلاسل. ده العدد اللي بشتغل عليه. أما عشان أرتفع بقى للسطر الأول بشتغل كمان 4 سلاسل، لكن العدد الأساسي اللي في القاعدة بيكون مضاعفات رقم 6، في النهاية بزود 3. بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف خيط واخرج منها. بسم الله 1 2 3 4 5 6. كمان مرة 1 2 3 4 5 6. كمان مرة 1 2 3 4 5 6. كده عندي 3 مرات ب6، 3 في 6 ب18. في النهاية هزود 1 2 3، يبقى عندي 21 سلسلة. وعرفنا ال21 سلسلة دول أساسهم ايه؟ 3 مرات مضاعفات رقم 6، وفي النهاية خالص مرة واحدة بس بزود 3 سلاسل. طيب عشان ارتفع بقى للسطر الأول بشتغل كمان 1 2 3 4 سلاسل. خلاص يا بنات، عرفنا ال3 ايه وعرفنا ال4 ايه. طيب بنشتغل بغرزة العمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بسيب بقى 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقى حلقتين بلف الخيط وأخرج منهم. بالشكل ده عملنا أول جزء ايه مربع أو شكل الشبكة، يعني مربعات كده صغيرة. باخد سلسلة مسافة والف الخيط على الإبرة. السلسلة اللي أخدتها بسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده، بدخل في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين. سلسلة مسافة، نلف الخيط على الإبرة، بسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده في الحلقة الخلفية، أدخل أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. والسلسلة اللي باخدها من فوق بسيب تحتها فراغ من تحت علشان أوصل للشبكة اللي احنا شايفينها دي بالشكل دوت. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين كونا سطر مكون من شبكة أو مربعات مفرغة بعمود سلسلة عمود سلسلة عمود، وهكذا. السطر اللي جاي هو بيكون عمود سلسلة عمود سلسلة، وبكون بنفس الطريقة دي 1 2 3 4 سطور بنفس الطريقة دي. احنا كده اشتغلنا سطر منهم وبنشتغل السطر التاني. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4. الثلاث سلاسل الاولى هما العمود بلفه زي العمود بالظبط فوق العمود، اما السلسله رقم 4 فهي تعتبر السلسله اللي فوق السلسله. هلف شغل الناحيه التانية والف الخيط على الابره، بسيب السلسله واول عمود خلاص انا اشتغلت فوقيه، واروح بقى للعمود رقم 2، بدخل في الفراغ الخاص بيه تحت حرف الفي او تحت الضلعين، واشتغل عمود بلف بالشكل ده اهو. كونت تاني بردك نفس شكل المربعات. سلسله، الف الخيط على الابره، بسيب السلسله وبروح فوق العمود اشتغل عمود سلسله، نسيب السلسله تحتها في فراغ واروح اشتغل فوق العمود عمود، وهكذا عمود سلسله عمود سلسله عمود سلسله لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع لكم. في نهايه السطر زي ما احنا شايفين اشتغلت عمود سلسله، هلف الخيط على الابره، بسيب سلسله تحت السلسله وبروح للسلسله اللي بعدها، برفع الحلقه الاماميه كده وبعد كده بنزلها تحت الابره وارفع الحلقتين اللي وراها على الابره واشتغل عمود بلفه الاخير.
كده اشتغلنا تاني سطر من السطور اللي احنا اتفقنا عليها. بردك برجع وبكرر، برتفع 1 2 3 4 والف شغل الناحية التانية واروح اشتغل غرزة عمود بلفة على العمود، وهكذا حتى نصل الى عدد السطور اللي احنا محتاجينه وقلناه مع بعض، اللي هو بيكون عبارة عن 4 سطور بنفس الطريقة دي. وبعد كده هرجع لكم نكمل مع بعض. كده كونت 1 2 3 4 سطور بنفس طريقة الشبكة اللي احنا شرحناها مع بعض، اني برتفع 4 سلسلة وفوق كل عمود بشتغل عمود وفوق كل سلسلة بشتغل سلسلة وهكذا. السطر اللي جاي بيكون كله أعمدة حتى فوق فراغ السلسلة، برتفع 1 2 3 وناخد بالنا ان انا في كل السطور اللي فيها الشبكة كنت برتفع 4 سلسلة، لكن في السطر ده بالذات برتفع 3 سلسلة بس، لاني بشتغل فوق كل الفراغات اللي بتقابلني. الثلاثة سلسلة دول اعتبرتهم فوق اول فراغ اللي هو العمود بلفة. هروح بقى اشتغل فوق السلسلة نفسها عمود، وفوق العمود عمود، فوق السلسلة عمود، وفوق العمود عمود، وهكذا. فوق السلسلة بشتغل عمود واحد، فوق العمود نفسه بشتغل عمود لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده آخر عمودين عندي بلف الخيط، وهنا عندي آخر عمودين هيكونوا على سلاسل. اشتغل في السلسلة عمود، والسلسلة رقم 3 من الارتفاع 1 2 3 بشتغل فيها عمود واغير فيه اللون. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، بدخل بقى فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هبتدي اغير بقى للون الجديد. ودي المرحلة الممتعة في شغلنا النهاردة او في القطعة اللي بنكونها النهاردة مع بعض. جزء البابلز مميز جدا وشكله حلو جدا وجميل. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. السطر ده كله بيكون بغرزة البابلز وغرزة الحشو. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. في البداية بشتغل في بداية السطر 4 غرز حشو، وفي النهاية بيكون 4 غرز حشو، وما بين كل غرزة بابلز والتانية باخد 5 غرز حشو. خلاص يا بنات عشان دي قاعدة عندنا. كده عندي اول حشو، بدخل اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منه. انا كده 1 بيكون معايا حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. 1 2 3 4. يبقى كده في البداية 4 غرز، وبردك في النهاية يكونوا 4 غرز. طيب نكون بقى دلوقتي فوق العمود رقم 5 هكون غرزة البابلز، ولما بكون غرزة البابلز بسيب تحتها غرزة العمود يا بنات، ما بشتغلش فيها في السطر ده. هرتفع، وركزوا معايا يا بنات عشان الخطوة دي مهمة جدا. 1 2 3، هعد 1 2 3 وهحط ايدي على سلسلة رقم 3. هرتفع سلسلتين 1 2 وابتدي اكون غرزة كلاستر مكونة من 4 غرزة عمود بلفة داخل السلسلة اللي انا حاطة ايدي عليها دي رقم 3. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بقى حلقتين، هسيب 1 2 وبدخل في الحلقة رقم 3 او السلسلة اللي انا كنت حاطة ايدي عليها، بخلي حلقة منها بس تحت الابرة، وبخلي حلقتين فوق الابرة عشان ما تتمطش معايا يكون شكلها وحش. هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخير، هلف الخيط تاني، هدخل في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. تالت مرة في نفس الفراغ، رابع مرة، وممكن نزود عدد الاعمدة على فكرة، ممكن 5 أو 6. كده 4. اصبح معايا 1 2 3 4 5 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم كلهم ال5 واقفلهم بسلسلة. هرجع ارتفع سلسلتين كمان 1 2 والف الخيط على الابرة، وداخل السلسلة دي اللي انا اخدتها قفلت بيها الكلاستر اللي تحت هكون كلاستر تاني. كده 1 2 3 4. معايا 5 حلقات على الابرة، 1 2 3 4 5، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. هنا انا مش هقفلها فوق بحلقة ولا حاجة، بس هعمل ايه، هجيب الاتنين على بعض بالشكل ده. بقى انا وقفت فين كده يا بنات بالابرة برأس الابرة، وقفت عند نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه غرزة الكلاستر اللي تحت، اللي هي 3 سلسلة ارتفاع. بدخل فيها واسحب الخيط واخرج من تحتها، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة.
كده قفلت بلبلة جميلة او غرزة بابلز بس متدلية، يعني مش هتكون ثابتة مكانها. زي ما ارتفعت 3 سلاسل بعد الحشو هرتفع 3 سلاسل بعد البابلز بتاعتي دي، 1 2 3. اتفقنا مع بعض ان غرزة البابلز المتدلية دي بسيب تحتها فراغ، ده مش هشتغل فيه، هروح اشتغل بقى كمان 5 غرزة حشو. كده 1 2، ما بين كل بابلز وبابلز 5 غرزة حشو، في البداية بس 4 وفي النهاية بس 4. يبقى كده 1 2 3 4 5. بصوا شكلها ايه جميلة قد ايه، ولسه طبعا هي مش هتفضل بالشكل دوت، هي هتكون متدلية بس احنا هنتحكم في المكان اللي عندنا هنا هيكون شكله احلى. تاني بكرر 1 2 3. حطي ايدك على سلسلة رقم 3 عشان اشتغل فيها الكلاستر الاولى. 1 2 سلسلة والف الخيط على الابرة وابتدي اشتغل غرزة الكلاستر الاولى. في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 4. 5 حلقات على الإبرة، بنلف الخيط ونخرج منهم ونقفلهم بسلسلة، سلسلتين ارتفاع داخل الحلقة السلسلة اللي أنا قفلت بيها الكلاستر الأولى، بكون كلاستر تانية فوقيه. 1 2 3 4. 5 حلقات بلف الخيط واخرج منهم. هجيب الكلاستر دي على الكلاستر دي بالشكل ده وانزل في نفس الفراغ اللي اشتغلت فيه الكلاستر الأولى، بقفل بغرزة منزلقة. 3 سلاسل ارتفاع 1 2 3. هسيب فراغ من تحت هنا فوق العمود ده وهروح بعد كده اشتغل 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5. بكرر اخر واحدة. مظبوط كده؟ لا بس انا عايزة ادخل في الحلقتين مظبوطين. 1 2 3 4. نقفلهم وناخد سلسلة وسلسلتين. 1 2 3 4. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. لا احنا مش بنقفل فوق، بروح هنا اقفل بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. ارجع 3 سلسلة 1 2 3 وفي النهاية عندي 4 غرز. بسم الله. 1. لا احنا بنسيب فراغ، ما ننساش بسيب فراغ اللي انا اشتغلت فوقيه البابلز. بعد كده 1 صح كده، 2 3 4. وبالشكل ده بلف الخيط وبسحب بقى هنا وبقص ايه، بسيب 10 سنتي وببتدي اقص. طيب هبتدي ارتفع، بس طبعا المفروض ان انا ايه كنت سحبت الخيط الفوسفوري معايا للجهة التانية. هبتدي بس اقص الخيط من هنا واوصله الناحية التانية، بس المفروض ان انا كنت سحبته يا بنات معايا في الجهة المقابلة لما اشتغلت اخر سطر، المفروض كنت اسحبه بقى معايا الناحية التانية، بس ما فيش مشكلة. عفوا. هبتدي هرجع بس اخر ايه غرزة بحيث ان انا اوصل الخيط الجديد فيه. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج وبقفل عقدة بداية وبسحب ايه من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. في المرحلة دي هبتدي ارتفع 1 2 3 واكرر السطر اللي قبل غرز البابلز، كل غرزة فوقيها غرزة زيها. كده اشتغلت انا فوق اول غرزة خلاص 3 سلاسل، يعني اشتغلت اول عمود بلف عندي. اشتغل في الفراغ التاني، خلاص اول واحد مش هشتغل فيه، اروح لرقم 2 اشتغل عمود بلفة. رقم 3 بشتغل عمود بلفة.
رقم 4 عمود بلفة. طيب وصلت كده بقى لمكان غرزة البابلز. فاكرين العمود اللي انا كنت ما بشتغلش فيه تحت اهو، شايفينه؟ هشتغل بقى عليه المرة دي. هاجي كده واشتغل عليه عمود بلفة زي ما احنا شايفين. يبقى البابلز عندي هنا متدلية، لكن مكان العمود مش فارغ ومش هيدينا شكل فراغ خالص. انا كده كده خلاص اشتغلت عليه. ارجع فوق بقى غرز الحشو، بشتغل 1 2 3 4 5 فوق العمود اللي كنت سايباه تحت هنا هشتغل عليه. ارجع فوق غرز الحشو، بشتغل 1 2 3 4 5 العمود اللي تحت هنا اهو في خلف غرزة البابلز بشتغل عليه اللي كنت سايباه تحت، والقعر 4 غرز حشو بشتغل فيهم 4 أعمدة. 1 2 3 4. طيب السطر الجاي بقى والثلاث سطور اللي بعده بكون 1 2 3 4 تاني، برجع اكون عفوا بس الكاميرا فصلت. برجع تاني اكون 4 سلسلة واشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. الف 1 2 3 4 الف شغل الناحية التانية زي ما احنا شايفين. بصوا بقى كور البابلز ايه، متحركة ومتدلية بشكل جميل جدا. طبعا يا بنات زي ما احنا شايفين انا اشتغلت جزء عبارة عن شبكة وجزء عبارة عن عمود اللي هو فيه مكان البابلز، لكن انتوا لو حابين تعملوها بطانية بيبي او مفرش سرير تكون ما فيهاش اي فراغات هتشتغلوها كلها بغرز العمود بلفة. وان شاء الله في فيديو تاني هشرح لكم بردك الطريقة لو هنشتغلها كلها بغرز العمود بلفة بحيث تكون مقفلة معانا ما فيهاش اي فراغات. هبتدي اشتغل بقى الف الخيط على الابره. اول فراغ اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، الفراغ رقم 2 هيكون السلسله رقم 4، اروح بقى لرقم 3 وابتدي اشتغل عمود بلفه سلسله، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود سلسله، هسيب فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود، وهكذا شغلي كله بقى. ببتدي اكرر نفس اللي احنا اشتغلناه مع بعض. بصوا سطور البابلز ممكن كل سطر فيه بابلز تعمليه بلون، يعني مش شرط انك تشتغلي بس بالقاعدة لون والبابلز بلون، لا ممكن القاعدة بس هي اللي بتكون لون واحد ثابت، وسطور البابلز تعملي احمر اخضر اصفر الوان قوس قزح، تعملي الوان كلها المتاحة عندك اللي انت حباها، وتستخدمي في السطر بس اللي ايه فيه كور البابلز بتاعتنا زي ما احنا شايفين. بس انت بعيدي شوية مش عايزة الابرة. بصوا عجباني جدا الفكرة، عجباني طبعا الشكل بيكون حلو جدا وجميل. لو في بيبي حتى كمان هيلعب معاهم وهيكون مبسوط بيهم جدا وهو ايه متغطي بالبطانية. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، وبكرر بقى لغاية ما بوصل لارتفاع الجزء الشيء اللي انا بشغله سواء شال او بطانية او مفرش سرير، وده بيكون خلف الشغل بردك حاجة نظيفة جدا ما فيش فيه اي اختلاف او جزء مش مظبوط زي ما احنا شايفين. وفي نهاية الشغل بنقفل بإبر التنظيف او بنسحب الخيوط دي كلها معانا تحت الشغل واحنا شغالين. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.